شنو الام بالقلب؟ شقلها يا نور عيني، يا ثمر قلب ونور عيني، يما براحتك هاي هديتي حيلي، براحتك هاي. بعد يأيس، لا بالبيت تجاوبه ولا بالقبر هناك تجاوبه. يرجع للبيت، أول ما يقعد ينطق الباب، يقوم من مكانه يفز. مجربها الفاقد لأم أول أيام، يفز. قال له ليش أنت فزيت؟ قال الوالد أمي أظن هاي لجتنا الوالدة.